أيها الناس أوصيكم بما أوصاني الله تعالى به في من كتابه من العمل بطاعته والتناهي عن محارمه ثم إنكم اليوم بمنزل أجر وزخر لمن ذكر الذي عليه ثم وطن نفسه له على الصبر على اليقين والجد والنشاط فإن جهاد العدو شديد كريه قليل من يصبر عليه إلا من عزم الله تعالى رشده فإن الله تعالى مع من أطاعه فإن الشيطان مع من عصاه فافتحوا أعمالكم بالصبر على الجهاد والتمسوا بذلك ما وعدكم الله تعالى وعليكم بالذي أمركم به فإني حريص على رشدكم وإن الاختلاف والتنازع والتثبيت من أمر العجز والضعف مما لا يحب الله تعالى ولا يؤتي عليه النصر ولا الظفر يا أيها الناس جدد في صدري أن من كان على حرام فرق الله بينه وبينه ومن رغب له عنه غفر الله له ذنبه ومن صلى علي صلاة صلاة الله تعالى عليه وملائكته عشرا ومن أحسن من مسلم أو كافر وكأجره على الله في عاجل دنياه وآجل آخرته ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فعليه الجمعة إلا صبيا أو امرأة أو مريضا أو عبدا مملوكا ومن استغنى عنها استغنى الله عنه ما أعلم من عمل يقربكم إلى الله تعالى إلا وقد أمرتكم به ولا أعلم من عمل يقربكم إلى النار وقد نهيتكم عنه وأنه قد نفس في روعي الروح الأمين أنه لن تموت نفسا حتى تستوفي أقصى رزقها لا ينقص منه شيئا وإن أبطأ عنها فاتقوا الله ربكم وأجملوا في طلب الرزق لا يحملنكم استبطاء أن تطلبوا بمعصية الله فإنه لا يقدر على من عنده إلا بطاعته قد بين لكم الحلال والحرام غير أن بينهما شبها من الأمر لم يعلم كثير من الناس إلا من عصم الله تعالى فمن تركه حفظ دينه وعرضه ومن وقع فيه كان كالراعي إلى جنب الحمى أوشك أن يقع فيها وليس ملك إلا وله حمى ألا وإن حمى الله تعالى محارمه والمؤمن من المؤمنين كالرأس من الجسد إذا اشتكى عليه تداعى سائر جسدي والسلام عليكم ورحمة الله. ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਵੀ ਐਸਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦੇ ਚ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਫਰਮਾਇਆ ਹੋ ਕਿਉਂ ਜੀ ਮੌਲਾ ਯਾ ਅਯੁਹन्नास ਊਸੀਕੁਮ ਬਿਮਾ ਔਸਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤਦਾ ਅਲੈ ਸਾਇਰ ਜਸਦਿਹੀ ਤੱਕ ਅੱਗੇ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਵੀ ਐਸਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦੇ ਚ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇੰਜ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਇਤਨੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਲੱਭ ਜਾਣਗੀਆਂ ਇੰਜ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਫਲਾਣੀ ਸ਼ੈ ਲੱਭ ਜਾਏ ਇੰਜ ਕਰੋ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਬਣਾ ਦੇਣ ਹਾਂ ਇੰਜ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਜਦੋਂ ਇਸਲਾਮ ਆ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ہاں اسلام بندے نو کھنگال کے کھڑکا کے لینا لوگ کپ بھی لینا ہوئے تے کھڑکا کے لوے تے کلمے والا ایویں آ جانا جنہ اتو پڑھے ہو تے 1.5 میل بھی نہ چلے چلیا ہاں جڑے دنیا دار سن تے جنہ دنیا داری واسطے کلمہ پڑھے سن تو ویکھ کے بھی 1.5 میل نہ چلے آخرت مل جائے تے دنیا تے پھر حیثیت ہی کوئی نہیں رہ جاتی جب رسول اللہ دی محبت آ جائے تو پھر ایویں صحابہ کیا جناب کہ گھوڑے سمندراں وچ بھی سٹ دیاں گے اقبال کہندا او صحابہ دے گھوڑے اس ویلے بھی ایک سی میدان بدر وچ ایک سی یا دو سی ایتھے بھی وہ دو گھوڑے ہی ہیں اجے ہاں جی لیکن کسی صحابی نے بھی نہیں کہا حضور گھوڑے بھی کوئی نہیں پہلے بھی کوئی نہیں سن بندے بھی کوئی نہیں تلواراں بھی کوئی نہیں اینج بھی نہیں ہونا اینج بھی نہیں ہونا اینج بھی نہیں ہونا حضور نے اے خطبہ دیتا فرمایا تکڑے رہنا ہاں یقین رکھنا تے بڑی خوش دلی نال تسی تے بڑی محنت نال کام کرنا ہے ہاں فرمایا بزدلی اختیار نہیں کرنی بزدل آدمی کو اللہ کبھی بھی فتح عطا نہیں فرماتا کیوں جی ہاں فرمایا اختلاف نہیں کرنا جھگڑے نہیں پانے
وَإِنَّ الْاخْتِلَافَ وَالتَّنَازُعَ وَالتَّثْبِيتَ مِمَّا لَا يُحِبُّ اللَّهُ تعالیٰ، فرمایا یہ اختلاف، یہ جھگڑے، یہ بزدلیاں، یہ ان چیزوں میں سے ہیں جس کو اللہ پسند نہیں کرتا. اور وَلَا يُؤْتِي عَلَيْهِ النَّصْرَ وَالظَّفَرَ، اللہ تعالیٰ نہ ایسے بندے کی مدد کرتا ہے نہ کبھی کامیابی دیتا ہے ایسے بندے.